استمروا على صلاة الجمعة. الصدر ويا الله بالطاعة جمعنا، وتبقى شوكة بوجه كل حاقد جمعنا. سلاح وفشق من عندنا جمعنا، وقاتلنا العدو كل احنا سوية. صلاة الجمعة تبقى شوكة بوجه كل حاقد، وينغث النذل منها وينغث الفاسد. بيها الشهيد الصدر وصانا والغائد، نحضر للجمعة نصليها. ناطق والشهيد ببيش وصانا، وصلاة الجمعة كانت هي عنوانه. ما يحضرها أبد ليقول صدرانه، والصدر مميز من هاي. يوم الجمعة الجامع من يأذن والصلاة تبدي، الشهيد الصدر يحضر هو والمهدي. يتباهى الصدر ويقول طايفتي ما عافت ابن وجمعاته. استمروا على صلاة الجمعة. نعم نعم يا ربي. وبصوت الشال اسمك لا ابد ما يعلى صوت. نعم نعم للمذهب. يعيش صوت الناطقين، موت بس للساكتين. يعيش صوت الناطقين، موت بس للساكتين.